عاوتاني. ها هي قبل 62. يا ايها الكرغولي، ها هي عندي طلب بسيط، هو شي جزائري يعطيني بطاقة هوية ديال جدو قبل 1962 مكتوب فيها الجنسية الجزائرية، وهذه الصورة هدية مني. فهمتي؟ اذا باينين من لا ما عندكم لا استقلال لا والو، قبل 62 كلكم كنتو فرنسيين، ما عندكم لا هوية ولا تاريخ ولا تراث ولا والو. هذاك الشيء اللي علاش جالسين تبكيو وباغيين تشهروا راسكم، ولكن كنتو بغيتو تقسموا لينا ما بغيتوش تقسموا لينا بلادنا، كنا غادي نديروا عين ميكا ونميكو عليكم ونخليكم تخرطوا. ولكن من جيتو قستوا لينا بلادنا وقستوا لينا المرأة المغربية وبغيتو تسبوا في أعراض المرأة المغربية والملك ديالنا، حنا غادي نعريو لكم هذاك الليزار، غادي نحيدوه لكم وغادي نجبدوا للعالم نوريو لهم شكون هما بني خرخر، شكون هما بني قرقب، باش غادي نعرفوكم نربيوكم من جديد. كنا 50 عام وحنا تنقولوا الله.